في الفيديو ده هنتعرف على صفات البنت الديفا وازاي بتقدر تعيش حياتها زي ما هي عاوزة بالظبط، وازاي بتقدر تاخد قرارها من دماغها. بس قبل ما نتكلم عاوزاك تجيبي ورقة وقلم وتجيبي مشروبك المفضل وتسمعي معايا الكلام ده. اول حاجة ان البنت الديفا بتاخد دايما بالها من شكلها الخارجي، دايما بتكون واخدة بالها من نظافة لبسها وريحته، ودايما ان اللبس يكون شكله شيك وراقي ونضيف. وتفضل دايما ان هي تشتري الخامة الكويسة وتشتري الحاجة الكويسة اللي تعيش معاها مدة اطول، وتكون براند، ما تكونش شعبية وما تكونش من الشوارع. دايما تفضل ان هي تشتري قطعة واحدة افضل من 10 قطع، ولكن قطعة واحدة تكون جودتها كويسة وقماشتها كويسة، وتكون دايما ما تجرحش جسمها ولا تعمل اي حساسية. دايما بتحافظ على نظافة لبسها ورقيه، دايما بتحافظ على شكلها الخارجي وعلى ريحتها وعلى نظافة ضوافرها وعلى نظافة بشرتها وشعرها. دايما بتاخد بالها من الحاجات دي، وفعلا الحاجات دي بتدي انطباع كويس جدا عنها. لما تدخل اي مكان اي حد بياخد باله منها، سواء الذكر او الانثى او الطرف الاخر، كله بياخد باله منها. حتى الاطفال الصغيرين بيعرفوا اذا كانت الست دي كويسة ونظيفة وريحتها حلوة ولا لأ. فاي حد بياخد باله منها ومن طلتها، فدايما بتحاول ان هي تظهر بشكل انيق وبشكل كويس، وان هي تكون راقية ونظيفة وكويسة في مظهرها الخارجي. تاني حاجة ان هي بتتعامل مع الناس باسلوب راقي ونضيف. في ناس كتير شفناهم في حياتنا بنلاقيهم مثلا نضاف من بره وشكلهم حلو قوي من بره، وبنيجي نتعامل معاهم بنتقفل. ازاي الشخص اللي شكله حلو قوي ده وراقي قوي من بره اسلوبه وحش قوي كده وشخصيته وحشة قوي كده؟ فهي دايما ما بتغفلش عن النقطة دي، ما بتغفلش في ان هي تكون شكلها حلو من بره ومن جوه. دايما بتتعامل مع الناس باسلوب كويس، دايما بتنقي الفاظها وبتنقي كلامها، دايما بتختار تقول ايه وما تقولش ايه. ما بتجرحش حد، ما بتجيش على حد، ما بتنمش وما بتلقحش على حد وما بتكيدش حد. ما بتطلعش مثلا تعمل فيديوز وتكيد في واحدة، ما بتطلعش مثلا تلقح على حد، ما بتطلعش مثلا تتكلم على حد او تنم على حد او تهري زي ما بيقولوا. لا، هي دايما بتختار الفاظها وبتنقي كلامها، واسلوبها كويس جدا مع الناس ومحترم وخلوق. فدايما بتختار اسلوبها، فهي دايما راقية من جوه ومن بره. فلما بيجتمع الرقي من جوه ومن بره فبنقدر نقول عن الشخص ده ان هو راقي. فالبنت الديفا دايما شكلها الخارجي راقي من بره، وكمان اسلوبها مع الناس راقي من جوه. فتلاقوا الناس بتحب تتعامل معاها، بتحب تقعد معاها، بتحب تستمع ليها. بيحبوا دايما يخدموها، يحبوا دايما يكونوا حواليها، علشان هي راقية من جوه ومن بره، إنسانة كويسة من جوه ومن بره، إنسانة فعلا محدش يندم أبدا إنه يقعد معاها ويستفاد منها ويستفاد من أسلوبها ويتعلم منها ويتعلم من شكلها. ففي ناس كتير جدا بنبص لشكلها بنبقى عاوزين نقلدهم، في ناس كتير بنبص لأسلوبها بنبقى عاوزين نحسن أسلوبنا أكتر من كده علشان نبقى شبههم من كتر ما هم عاجبيننا. فدايما بتلاقوا الناس بقربوا منها، دايما الناس بيبقى عاوزين يقعدوا معاها، دايما الناس بيبقوا عايزين يسمعوا لها. فدايما هي قريبة من الناس، او الناس هم اللي بقربوا منها، مش هي اللي قريبة من الناس، لا بالعكس الناس هم اللي قريبين منها. دايما بيبقوا عاوزين يكونوا حواليها، دايما بيبقوا عايزين يخدموها، بسبب ان هي انسانة نظيفة، بسبب ان هي انسانة راقية، فبيحاولوا دايما ان هما يكونوا جنبها. تالت حاجة ان البنت الديفا بتنقي ازاي تعيش حياتها. ازاي؟ يعني بتنقي صحابها كويس جدا، مين يدخل حياتي ومين ما يدخلش، مين تستاهل ان هي تكون صاحبتي ومين ما تستاهلش. حتى شريك حياتها مين اللي ينفع يكون شريك حياتها ومين ما ينفعش، مين اللي شبهها ومين اللي لأ هيدخل يخرب لها حياتها. فهي دايما بتنقي الناس وبتسأل نفسها الأول، هل الناس دول شبهي ولا لأ؟ هل الناس دول ينفع ان انا ادخلهم حياتي
وأأتمنهم على حياتي ولا لأ. فهي دايما بتختار الناس وبتنقي صحابها وبتنقي شريك حياتها، وهي دايما على وعي بحاجة زي كده. هي دايما مش عبيطة ولا هبلة ولا حد بيضحك عليها، دايما بتبقى رسمة حدود واضحة مع الناس. يعني بيبقى رسمة حدود واضحة مع صحابها، حتى أقرب الناس ليها بتبقى رسمة حدود واضحة معاهم، حتى مع شريك حياتها بتبقى رسمة حدود واضحة ما ينفعش يتخطاها. فدايما بيكون عندها حدود، اللي هو ما ينفعش ان انتوا تتخطوا الحدود دي، ما ينفعش ان انتوا لو عملتوا كده لا انتوا تخرجوا بره حياتي. وفعلا لما بيدخل اي حد حياتها، شريك حياة مثلا دخل قالت له انا بحب كذا وما بحبش كذا، فهو عمل اللي هي ما بتحبوش، فبالتالي ما بتترددش ثانية ان هي تطلعه بره حياتها. ما بتفضلش تحط له اعذار، طب يمكن مش قصده، طب يمكن مثلا مش عارف، طب يمكن ما فهمش، طب يمكن كذا. لا، هي عرفته الحاجة اللي هي ما بتحبش الحاجة الفلانية وبالتالي هو عملها، لا انت تطلع بره حياتي وما تدخلهاش تاني ومتديش فرص لأي حد تاني. خلاص، اللي كدب مرة هيكدب 100 مرة، واللي خان ثقتي مرة هيخونها كذا مرة. فهي خلاص هي بتسامح وبتعفو عن الناس بس ما بيدخلوش حياتها تاني. رابع حاجة ان الشخصية دي شخصية طموحة ومش عشوائية، شخصية منظمة جدا، عارفة هي عاوزة ايه، فبتبدأ ان هي ترسم اهدافها على ورق، وبتبدأ ان هي تكتب اهدافها على ورق، وتبدأ ان هي ترسم الخطة اللي هي عاوزة تمشي عليها، وترسم الطريق اللي هي عايزة تمشي عليه، وبتبدأ ان هي تنطلق بناء على الخطة اللي هي وضعتها، وبتبدأ ان هي بتعدل عادي في الخطة وبتنظم الخطة عادي، ولكن ما بتحدش ابدا عن الطريق الا لما توصل للي هي عاوزاه. خامس حاجة ان الشخصية دي شخصية ايجابية جدا. كل واحد مننا بيدخله تفكير سلبي وتفكير ايجابي، ولكن في ناس بتقتنع بالتفكير السلبي وبتدخله حياتها وبتعيش عليه، ولكن الشخصية دي بتطرد التفكير السلبي من حياتها تماما، حتى لو التفكير السلبي ده حوطها كذا يوم، ولكن مصيره ان هو ينتهي من حياتها وما بتقتنعش بيه، ودايما عايشة على التفكير الايجابي والطاقة الايجابية، ودايما على لسانها لعله خير لعله خير، ودايما بتفتكر النعم اللي ربنا ادهالها والنعم اللي محوطاها، ودايما بيكون عندها صفة الامتنان ان هي تكون ممتنة لكل نعمة عندها. ودايما الشخصية دي بتحاول ان هي تحافظ على اللي عندها اكتر من اللي هي عاوزاه. يعني ازاي؟ يعني بتشوف النعم اللي عندها وتحافظ عليها اكتر من النعم اللي مش في ايدها. يعني في ناس كتير بتغفل عن النعم اللي عندها وبتروح للي هي عاوزاه وتجري للي هي عاوزاه، فبالتالي بتخسر اللي عندها وبتخسر اللي هي عاوزاه. ولكن الشخصية دي من الشخصيات اللي هي بتحب دايما تحافظ على اللي عندها اكتر من اللي هي عاوزاه. سادس حاجة ان الشخصية دي مستحيل تقارن نفسها بحد، شخصية واثقة جدا من نفسها، من شكلها، اشتغلت على شكلها كتير جدا، اشتغلت على نفسها كتير جدا من جوه ومن بره، اشتغلت على شخصيتها كويس جدا، وبالتالي الانسانة دي مستحيل تقارن نفسها بحد. مستحيل تشوف لا ده انسان دي ده شكلها احسن من شكلي، ده مثلا ضوافرها احسن من ضوافري، ده شعرها احسن من شعري، ده جسمها احسن من جسمي، ده طاقتها احسن من طاقتي، ده شخصيتها احسن. لا، هي ما تبصش لكده خالص. هي عارفة نفسها على ايه وشكلها على ايه وشخصيتها على ايه. فالانسانة دي عارفة نفسها كويس جدا وواثقة من نفسها كويس جدا ومستحيل تقارن نفسها بحد. ممكن الشخصية دي تاخد حد قدوة ليها أو إنارة في الطريق عشان تمشي عليه، ولكن مستحيل تقارن نفسها بحد. هي بتحمد ربنا على اللي هي عليه وبتطمح دايما لكل جديد. سابع حاجة ان البنت الديفا دي شخصية قوية جدا، بتقدر تاخد حقها من اي حد مهما كان مين، بتقدر ان هي تمشي حياتها بنفسها، مسؤولة دايما عن حياتها ومسؤولة دايما عن قراراتها ومسؤولة دايما عن مذاكرتها ودراستها وشغلها، دايما بتحمل المسؤولية الكاملة عن حياتها وعن نفسها، ودايما بتقدر ان هي تشيل نفسها بنفسها. دايما حاجة ان البنت الديفا بتفضل دايما ان الناس تحترمها اكتر ما تحبها. يعني هي ما بتدورش على قبول الناس وحب الناس واهتمام الناس، بالعكس هي بتدي ده كله لنفسها، بتدي اهتمام لنفسها وحب وتقدير وقيمة لنفسها. فهي قيمتها في نفسها وحبها لنفسها واهتمامها بتعمله لنفسها، كل حاجة بتعملها لنفسها، ما بتستناش حاجة من حد.
ولما بتدخل اي مكان بتفرض احترامها فيه، بتفرض احترامها بشياكتها من بره وبشكلها الخارجي من بره، لان في ناس كتير جدا بتحترم الناس اللي شكلها حلو من بره، فبالتالي بتفرض احترامها، وكمان باسلوبها مع الناس وطريقة كلامها مع الناس. فالناس غصب عنهم بيحترموها، غصب عنهم، حتى لو انسان مش كويس، حتى لو انسان قليل الادب، غصب عنه بيحترم الشخصية دي وبيكلمها كويس وبيكون مؤدب معاها ومحترم معاها، وبيختار دايما كلامه معاها. تاسع حاجة ان البنت الديفا شخصية لطيفة، مش قاسية بطبعها، انسانة كويسة جدا ولطيفة جدا ومحترمة وانسانة طيبة. ولكن اي حد بيجي عليها هي ما بتسكتلوش، اي حد بيحاول ان هو يخترق حدودها هي ما بتسيبش حقها. هي مش انسانة ضعيفة، هي انسانة قوية وفي نفس الوقت طيبة. فالقسوة مش من طبيعتها، ولكن هي طيبة بس بتعرف تاخد حقها، طيبة بس ما بتعيش دور الضحية، طيبة بس مش مسكينة، طيبة بس محدش بيقدر يجي عليها. فهي دايما إنسانة طيبة ولكن عندها شخصية. آخر حاجة إن البنت الديفا دايما بتفضل إن هي تطور نفسها كل يوم، تهتم بنفسها كل يوم، تهتم بعقلها كل يوم، دايما بتهتم إن هي تكتسب معلومات كل يوم، دايما بتهتم إن هي تتعلم حاجة كل يوم. فهي دايما ما بتديش حياتها كده، ما بتضيعش حياتها كده، ما بتضيعش وقتها، دايما بتهتم ان هي تتعلم اكتر عن دينها، تتعلم اكتر عن نفسها، تتعلم اكتر عن حياتها، تتعلم اكتر عن شغلها. فدايما شخصية بتتطور كل يوم وبتبني نفسها كل يوم وبتبني ثقتها كل يوم كل يوم، وما بتقولش لا انا كده اكتفيت، انا وصلت للثقة اللي هي، انا وصلت للشخصية اللي هي. مفيش حد يعني شخصيته قوية وثقته بنفسه كويسة بيقول على نفسه كده، بالعكس بتقول دايما انا عاوزة اكون افضل، ودايما بتكون انا عاوزة شخصيته تكون افضل وثقتي بنفسي تكون افضل، وعاوزة دايما اكون افضل في كل حاجة. فهي دايما بتسعى للافضل. وبس دي كانت حلقتنا النهاردة، متنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة علشان يوصلكم كل جديد بإذن الله. سلام.